سلام. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جيسبر تكونوا كلكم بخير وعلى خير، تكون اموركم كلها هانيه. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم هذا الفيديو طلبتوه ليا بزاف، سورتو البنات في انستغرام. كنت شاركت معكم صافي ان مومون واحد الشامبوان كنصاوبو انا بوحدي في الدار بطريقه سهله جدا جدا جدا. واش غنقول لكم، انا شعري كان خفيف والفوليوم اللي ولا فيه بالحق. ماشي شامبوان بوحدو بيان سور، شامبوان ما بقيت كنستعمل لا سيليكون لا بارابين لا جل. كندير زيوت طبيعيه، لي ماسك كلهم طبيعيين، ما كنشري حتى ماسك يعني لشعري، ما كنشري حتى ماسك من هكا من سوبر مارشي. ما عمري عقلت على راسي شريت شي ماسك، لان بالنسبه للشعر ما كاينش ما سهل من لي ماسك نصاوبوهم في الدار بالنسبه للشعر. وغنوريكم شامبوان اسهل وتقدروا تصاوبوا بكميه كبيره، تخليوه في الكونجيلاتور وكل مره كتجبدوا طريف. المهم انا غنوريكم. هو شامبوان سوليد، يعني الشامبوان اللي غادي يكون بحال الصابونه، كتشدوه كتفزقوه وكتغسلوا به شعركم وغتلاحظوا الفرق. المكون الاساسي ولا لا باز ديال هاد الشامبوان هو الطونسيون اكتيف اللي سميتو اس سي اي. شنو هو الطونسيون اكتيف؟ نوري لكم بعدا واش تعرفوني علاش كنهضر. هو هذا كيكون هكا سواء على شكل غبره سواء على شكل حبيبات، هكا كيقدر فاسيلمون يذوب. طونسيون اكتيف هو منظف ديترجون او منظف، كيقدر يتستعمل في شامبوان، في جل دوش، في الصابون، في اي حاجه بغيتو. وهاد طونسيون اكتيف ولا هاد المنظف اللي سميتو اس سي هو المنظف لو بلو ناتوريل اللي غتقدروا تلقاو في المارشي ديال المواد التجميليه الطبيعيه. هاد السي سي مستخرج من زيت الكوكو الطبيعي. داكشي علاش خاصكم تعرفوا بلي زيت الكوكو هو كيقدر يتستعمل حتى منظف، كتقدروا ديروا به ديماكيون، كيكون من احسن لي ديماكيون تقدروا تستعملوا. انا كنخلطو مع الالوي فيغا، راني كنت ديجا وريتكم الوصفه ديال الديماكيون في الفيديوهات الاولين، وكنخلطو مع الالوي فيغا، وهو احسن ديماكيون، هو اللي كان ديماكي بيه وجهي، ما كنشريش كاع الديماكيون. هاد الوصفة أنا غنعطيكم المواد الأساسية يعني لا باز ديال الوصفة، ومن بعد غنقول لكم باش يمكن تقدروا تعوضوها على حسب النوعية ديال الشعر. فين غتقدروا تلقاو هاد الطونسيون اكتيف؟ غتقدروا تلقاوه في جميع البلايص اللي كيتباع فيهم المواد الأولية، بحال الزيوت الاساسيه الطبيعيه. تقدروا تسولوا عليهم مال المكياج ولا الدروغري اللي غيقدر يجيبوا لكم ولا تكومونديوه. انا فاش كنت في فرنسا كنت كنشريه من ارومازون، ودابا فاش جيت لكندا لقيته في هكا دي سيت ولا دي ماغازان اللي كيبيعوا الزيوت الاساسيه الطبيعيه. داكشي الطبيعي 100% كتقدروا تلقاو عندهم هاد الطونسيون اكتيف. الثمن ديالو ما غاليش بزاف. انا خديت هنايا عندي هنا 250 غرام، وغنستعمل في الوصفه ديال الشامبوان ديالي شي 30 40 غرام. يعني واخا كتشريو هذه كبيره كتقدروا ديروها بكميه كبيره ويبقى لكم شامبوان لمده طويله. الفيرسيون الاولى اللي غنعطيكم هو بالنسبه للشعر اللي هو دهني، بحال انا عندي الشعر دغيا دغيا كيتزيت، دونك كنستعمل طونسيون اكتيف ديالي. هذا هو لا باز مع الماء المعدني اللي غندوب فيه هاد طونسيون اكتيف. من بعد شنو غنقدر نزيد عليه اللي غيقدر يفيد شعري اكثر؟ عندكم جوج حوايج، سواء عندكم جوج نقول لكم جوج مواد اون بلس ديال هاد طونسيون اكتيف اللي هي فاكولتاتيف، يعني ماشي ضروري تزيدوها، ولكن من الاحسن. قلنا لا باز ديالنا هو الطونسيون اكتيف، ما غنعاودش نقولها. ثاني مكون هو الماء، بغيتو يكون ماء معدني، ما بغيتكمش عمركم تستعملوا في الوصفات الطبيعيه الماء ديال الروبيني. ديما تكون عندكم قرعه كبيره ديال الماء معدني حاطينها في البلاكار، وقت ما بغيتو ديروا شي وصفه غتستعملوا الماء المعدني، ما عمركم تستعملوا ماء ديال الروبيني. اوكي. اول بودره هي لا بودر ديال
لورتي بيكونت. شنو هي لورتي بيكونت؟ هي الحريقه. عرفتوا الحريقه اللي ديك النبته اللي كتحرق ملي كتحطوها في يديكم وكتحرق؟ هذيك النبته خطيره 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 للشعر، فريمون خطيره. تقدروا هذيك النبته تقطعوها، ديروها في الماء تغلي، ومن بعد خليو داك الماء وديروه في شي رشاش، ومن يدوشوا رشوا بشعركم. فريمون هذيك النبته خطيره للشعر. غنكومبيني هاد البودره مع الطين الاخضر. الطين الاخضر كتعرفوه، حتى هو بوريفيون، كينقي، يعني كينشف بالنسبه للناس اللي عندهم سورتو الناس اللي عندهم شعر دهني. يقدروا يخلطوا هاد الجوج. الا كنتي ما بغيتيش ديري لاغجيل، تقدري تعوضي لاغجيل بالغسول ديالنا، البودره ديال الغسول ديالنا المغربي حتى هو معروف، كيغسل كينقي مزيان. اولا تستعملوا غير هاد لا بودر ديال الحريقه. اوكي. لا بارتي الثانيه ديالنا ديال الزيوت الاساسيه، وهنا غادي تقدروا تختاروا ما بين واش شعركم دهني ولا شعركم ناشف. بالنسبه للشعر الدهني بحالي انا، بحال شعري بالنسبه للشعر الدهني غنستعمل جوج زيوت اساسيه اللي زوينه بزاف. عندي اول زيت اساسي، ما عرفتش واش غادي يبان لكم. اول زيت اساسي هو الزيت ديال النعناع. النعناع، نحيد الفوكس. الزيت الاساسي ديال النعناع خطير للشعر. الزيت الاساسي ديال النعناع خطير للقشره. القشره مع الزيت الاساسي ديال النعناع ما كتبقاش. علاش بزاف ديال لي شامبوان ديال ضد القشره كتكون فيهم الريحه ديال هذا ديال النعناع؟ كيقوي الشعر وكيحبس الشعر. يعني الا كان كيطيح مع هاد الزيت، الا درتوه في الشامبوان ديالكم، درتوه في وصفات ديالكم ديال بحال دابا شي ماسك ديال الزيت، تقدر تزيدي عليه قطره ديال زيت النعناع. فريمون كيقوي الشعر، والشعر ما كيبقاش يطيح بزاف. اكثريه حنا عارفين دابا في فصل الخريف، الشعر هذه هي الوقيته فين الشعر كيبدا يطيح. يعني هاد الزيت هو احسن زيت تقدروا تستعملوه في هذه الفتره. ثاني زيت اساسي اللي غنستعمل هو الزيت الاساسي ديال الليمون. انا هنايا عندي الليمون العادي، ولكن من الافضل كنستعمل الليمون الاخضر. الزيت الاساسي ديال الليمون اش غنقول لكم، كيخلي واحد اللمعه في الشعر. ما عرفتش واش غتبان لكم دابا، انا بالضو ما عنديش مزيان، ولكن كيخلي واحد اللمعه في الشعر رائعه. شوفوا هاد الزيوت الاساسيه كتقدروا تعوضوهم على حساب. انا اللي كيعجبني في هاد الشامبو هو انا بحال دابا في هاد الشهر ديال الخريف، في هاد الشهر ديال الخريف شعري كيبدا يطيح. فهمتوا؟ دونك غادي نستعمل الزيت الاساسي ديال النعناع باش يقويه ليا. مثلا في الصيف ولا غنحس بواحد الفتره باللي شعري بدا كينشف، اولا شعري بدا كيتقطع، اولا نقدر نعوض هذا الزيت الاساسي بالزيت الاساسي. مثلا غنستعمل زيت ديال لافوكا، غندير قطرات ديال زيت ديال لافوكا باش ينوغي ليا شعري مزيان. يعني هاد الوصفه كتقدروا تادابتيوها على حساب نتوما اللي بغيتو. نقدر ندير واحد الحاجه عاوتاني، كنقدر نعوض شي زيت من هاد الزيوت اللي ما كانش عندي في الدار، نقدر نعوضو مثلا الزيت الاساسي ديال الفيتامين او. اوبس، انا عندي هكا على شكل دي كابسول، كنقدر نحلهم وناخد قطرات. يعني تقدروا تعوضوا كيف ما قلت لكم باي زيت اساسي كتشوفوه نتوما موالم لشعركم. تقدروا ديروا الزيت الاساسي ديال الخزامه. خزامه بلا ما نهضر عليها، راكم عارفين الفوائد ديالها للشعر. كتخلي ريحه زوينه، كتنقي بزاف بزاف ديال الفوائد. اهم شيء في هاد الزيوت الاساسيه بغيتكم تاكدوا بلي هما طبيعيين. ما تمشيوش تشريو الزيوت الاساسيه قبل ما يمكنش تشريو شي زيت ولا شي مكون طبيعي بلا ما تقراو لي ليست ديال لي زانغريديون. الزيت الاساسي ديال الحامض خاصو يكون فيه الحامض فقط. تاكدوا عاوتاني لان الزيوت الاساسيه كاين اللي كيتستعمل في هذوك لي فابوريزاتور باش يطلقوا واحد الريحه زوينه، يعني ما كيكونش ابدا ابدا يصلح يتستعمل في المواد التجميليه ولا في لي ماسك ولا في لي شامبوان. اوكي. قبل ما نبداو الوصفه ديالنا نقول لكم اهم حاجه في اي وصفه بغيتو تصاوبوا ديال الشامبوان، ديال جيل دوش، ديال اي حاجه بغيتكم، اول حاجه غتغسلوا يديكم بالماء والصابون، وجميع المواد اللي غتستعملوا، معلقه، كاسرونه، بول، اي حاجه بغيتها تكون معقمه. علاش؟ لان الا مشى حتى شي ميكروب
كان في هذيك المعلقه اللي غتخلطوا بها الشامبوان، الميكروب من بعد غيبقى في الشامبوان وغادي ديفلوبا في داك الشامبوان، غتوليو تغسلوا بميكروبات. اول مكون هو الماء المعدني. غادي نحتاج 14 مليلتر اللي غندوب فيهم طونسيو اكتيف، يعني غندير 14 مليلتر ديال الماء، غادي نعبرهم بهاد هادي شحال فيها 10 مليلتر، دونك غندير 10 وغنزيد 4. كل 14 مليلتر ديال الماء خاصكم تزيدوا عليه 45 غرام ديال طونسيو اكتيف، يعني كميه قليله. هنا دابا درت الماء، يعني شويه ديال الماء مع الطونسيو اكتيف. غادي نديرو فوق باماري. انا درت هنا ديجا كاسرونه درتها عمرتها بالماء، غادي نشال عليها و غنحطو هكا وغادي نسخنها وانا كنحرك. اوكي، اهم حاجه دونك انا درت الماء يسخن يغلي. اهم حاجه تكون العافيه مهيله وما بيان سور ما تحطوش فوق البوطه وتمشيو، خاصكم تبقاو تحركوا وانتم كتمعسوا باش تشكل لنا اون بات بحال غتولي عجينه، يعني كتبقاو تمعسوا بالمعلقه، ولا الا عندكم شي حاجه هكا بالخشب احسن، تمعسوا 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 باش تولي لنا على شكل بات، ومن بعد غنزيدوا عليها المواد الاخرى وها الشامبوان ديالنا غيوجد. يعني ساهل فريمون فريمون، وصفه سهله وغتشوفوا يعني دغيا غادي نديرها. دابا غندير كميه قليله باش نوريكم، مي جينيرالمون كندير كميه كثيره، يعني نتوما دوبروا المقادير. 15 دقيق 15 مليلتر ديال الماء المعدني غنزيدوا عليه 45 غرام ديال الطونسيو اكتيف. هانتوما شفتوا دابا بدا كيسخن، ها هو بدا كيتعجن، شفتوا كيولي بحال العجينه. يعني هنا فين خاصكم تمعسوه بشي حاجه بشي معلقه، ولا الا عندكم شي حاجه ديال الخشب هكا مأسوه مزيان حتى تولي بودر. الماء في الاول كيبان لكم قليل بالنسبه للكونتيتي ديال الطونسيو اكتيف، ولكن راه داك الماء 14 مليلتر كافيه بالنسبه ل 45 غرام ديال الطونسيو اكتيف. هانتوما شفتوا كيفاش كيتعجن. اول مكون غادي نزيدو هو الحريقه ديالنا. غنزيد 3 ديال المعالق ديال لا بودر ديالي. هنا خصكم تعرفوا واحد الحاجه مهمه بزاف، هو انه هاد الطونسيو اكتيف خاصكم تخدموه وهو سخون، لانه اون فوا كي ينشف، اون فوا كيبرد، بغيت نقول اون فوا كيبرد كيولي يعني كيرجع قاصح وصعيب انكم تخدموه. يعني الهدف هو انكم تخدموه هكا دغيا تكونوا موجدين عندكم كلشي، ماشي حتى ديروا باماغي وتبداو توجدوا، يكون كلشي عندكم حاضر. دابا غادي نزيد الطين الاخضر، غنزيد معلقه صغيره ديال 2 مليلتر. شي غير هاد الشويه هذا اللي كتشوفوا فيه غادي يدوم ليا شحال شي 3 شهور 4 شهور هكاك، وبورطون كنقدر نغسل به جوج المرات في السيمانه هكاك. اول حاجه غنزير الزيت الاساسي ديال الليمون ديالي، وعرفتوا هنا فين كتبدا اصعب مرحله، حيت عندي 71 قطره ديال وهنايا غندير 31 قطره. غادي ناخذ الشامبوان وغادي نعمر المول ديالي. درت الزيت باش ما يلصق. صافي انا بسطته. غادي تحطوه في الثلاجه لمده 15 دقيقه غير يشد فراسو. اون فوا يشد فراسو غتخرجوه فاسيلمون من المول، تحطوه في شي بلاصه وغتخليوه ينشف لمده 48 ساعه قبل ما تستعملوه. يلا ندخلوا للثلاجه ونوريكم من بعد.
انا يلاه جبدتو دابا من الثلاجه، دازت 15 دقيقه. غادي نجبدو من المول وغنحطو في شي بلاصه. اوبس. غنخليه في شي بلاصه ينشف لمده 45، مش من 45، لمده 48 ساعه، يعني يومين. تحطوه في بلاكار هكا، تقدروا تغطيوه بشي حاجه باش ما يتغبرش الا بغيتو، وتخليوه 48 ساعه. من بعد غيولي قاصح، حيت دابا راه واخا هكاك باقي ما قاصحش بزاف، غيولي شاد في راسو. ومن بعد تقدروا تغسلوا به وغادي تشوفوا الفرق لشعركم، انا متاكده. جربوه وقولوا لي في الكومونتير اش بان لكم.